معاناة يومية بسبب الشخير، هذه المشكلة التي تؤرق المحيطين بالشخص النائم. لكن المشخر العتيد الذي لا يشعر بهذه المعاناة قد يعاني من مشكلات متعلقة بالشخير، ومنها انقطاع التنفس المفاجئ. اليوم إجراء بالليزر يزيل انسداد مجرى التنفس ويخفف من الشخير، بل وفي بعض الحالات يعالجه. وهذا الإجراء يستخدم ترددات إشعاعية ليزرية محدودة لتقليص الأنسجة المفرطة في أنسجة الفك واللهات واللسان. زرنا الدكتورة رنا نعيم طبيبة الأسنان لتحدثنا عن هذا الإجراء. علاج الشخير وانقطاع النفس خلال النوم بواسطة الليزر شيء أنا كتير بآمن فيه بناء على تجربة ولحالات عديدة جدا استفادوا وتغيرت حياتهم. وأنا بعتبر اليوم إنه من واجب كل طبيب أسنان حتى لو هو ما بيعمل هذا العلاج على القليلة يشخص المرض عند المريض، لأنه نحن بنشوف كتير مرضى وطبعا دايما بنشوف الحجرة الفموية عندهم وبتبين معنا المشكلة، وهي المشكلة لازم طبيب الأسنان يحس بالمسؤولية ليشخصها، لأنها ممكن تكون مهددة للحياة. إذا ما وصل الأكسجين للدماغ أو لأعضاء الجسم الثانية فهذا الشيء خطر، ممكن يسبب ارتفاع الضغط، ممكن يسبب جلطات. فالليزر دائما كان الحل البديل للجراحة، واللي هو طبعا معظم الناس أو 90% من المرضى لما نقلهم جراحة للأسف ما بيعملوها، ما بيتوجهوا لها، طبعا لأنه لها مشاكلها ولها آثار جانبية. طبعا هو السبب الأساسي للمشكلة لما بيكون عندنا في ضيق بمجرى التنفس بالفم، اللي هو سببه ارتخاء سقف الحلق أو تضخم اللسان أو تضخم اللوزات. فلما بيفتح المريض تمه أو حتى لما بينام على ظهره خاصة بتلاقي إنه مجرى التنفس تسكر. الليزر بيشتغل على تحفيز خلايا الكولاجين بهاي المنطقة اللي هي سقف الحلق ومنطقة اللهات بلس اللسان وزوايا الفم، بيشتغل على إنه شد هاي المنطقة وتوسيعها، فبيقدر المريض يتنفس براحة أكبر لما بينام. وطبعا بتحل لنا مشكلة انقطاع النفس اللي بنرجع بنقول إنه هي المشكلة الأساسية أكبر من الشخير. المشكلة الشخير هي مشكلة اجتماعية، خلينا نقول ممكن تكون مع شريك الحياة أو مع الأشخاص اللي بيناموا معه بالبيت، وأحيانا ممكن توصل للجيران. أوكي، بس نرجع نقول المشكلة الأساسية هي مشكلة صحية. هلا في كتير ناس بيسألونا أنه شو علاقة طبيب الأسنان بعلاج مشكلة الشخير أو انقطاع النفس خلال النوم. طبعا طبيب الأسنان برأيي أو برأي حتى المنظمات الصحة هو أكثر شخص مؤهل ليعالج أي مرض موجود بالفم. أوكي، هو بالنهاية نحن أطباء فم وأسنان وليس فقط أسنان. أوكي، بدول أمريكا معروف كتير هالجهاز ومنتشر، النايت ليز بشكل خاص. بالدول العربية شوي تواجده قليل، فلهيك لسه الناس عندها هالسؤال. بس أنا بعتبر من واجب أي طبيب أسنان إنه يفحص الحجرة الفموية ويشخص هالمرض ويحول لطبيب بيعالج إذا هو ما له قادر يعالج هالمشكلة. هلا الليزر مثل ما خبرتك سلام عملنا ثورة بالمجالات الطبية بشكل عام. صار في عنا يعني حتى بعيادة الأسنان نحن بنستخدمه كتير استخدامات للجراحة، للزراعة، لفك الفينير، سهل حياتنا. لأنه خاصة عيادة الأسنان الناس بتخاف منها شوي لأنه فيه ألم، يعني كل شيء مرتبط عندهم بالألم. الليزر ميزته إنه ما في ألم، معظم الإجراءات اللي عم نعملها بالليزر ما في ألم. يعني هلا فكرة الليزر نايت ليز إنه هو عم يحفز خلايا الكولاجين بالمنطقة. احنا بس عم نمرق الليزر، المريض ما بحس بأي شيء، بس بحس حرارة جدا خفيفة كأنه عم يشرب مي سخنة فقط. فشو بده أفضل من هالتجربة؟
لحتى انه يقرر يروح جراحه، كمان جراحه مؤلمه جدا، لهيك الناس ما بيروحوا لها. فنحن كمان عم نشجعهم انه يخطوا خطوه لحتى يلاقوا حل لمشكلتهم. ما في فئه غير مسموح لها قد ما في فئه غير مناسب لها او علاجها هو شيء ثاني. نحن دائما هون بدنا نتذكر عم نعالج مشكله الشخير لما بتكون المشكله من الفم. في حالات مرتبطه بمشاكل بالتنفس من الانف، هون لازم نحول على طبيب اذن انف حنجره. هلا مدة الإجراء غالباً لا تتجاوز 20 دقيقة، أوكي؟ لمدة 3 جلسات. ومنفضل نعمل مينتننس، دائماً إجراءات الليزر بدها مينتننس، مثلاً كل سنة ممكن نرجع نعمل جلسة. بشكل عام هي يعني مدة العلاج، أوكي؟ أما الآثار الجانبية له تكاد تكون معدومة. اوكي، يعني الحمد لله ما واجهنا اي مشاكل، حتى الدراسات بتقول ما له اي اثار جانبيه. فقط نحن بنتابع مع المريض، بنعطيه تعليمات ليساعدنا بالعلاج، يخفف وزن، يخفف تدخين، يخفف من شرب الكحول، اي عادات سيئه يخففها لحتى يساعدنا على العلاج. يحاول ما ينام على ظهره فتره طويله. أنا كمان بخبر مرضاي ينفخوا البالونات البوالين لحتى يمرنوا العضلات اللي بهالمنطقة ويتوسع عنا الحجرة الفموية.